بين عاشور، كل عاشور هز نخلة خيالي، رطبها يطيح كل اقطع من حسين. توقف شاعريتي شلون هيهات، وانا من الصغر صاحبة الليالي، وانا ما اخاف من يجيني عاشور، كل عاشور هز نخلة خيالي، رطبها يطيح كل اقطع من حسين. يجي يوقف رطبها يطيح كل اقطع من حسين، يجي يوقف جوابه بصف سؤالي، واكل منها واكتب، واكل النوب واكتب، واكل ومجذوب بالي، واسمع صوت توقف شاعريتي شلون هيهات، وانا من الصغر صاحبة الليالي، وانا ما اخاف من يلفيني عاشور، كل عاشور اهز نخلة خيالي، رطبها يطيح كل اقطع من حسين. يجي يوقف جوابه بصف سؤالي، واكل منها واكتب، واكل النوب واكتب، واكل ومجدوب بالي، واسمع صوت بيونا من الطفوف هنيئا اكل واكتب يا الهلالي، واحس الصوت يعلى براسي ويصيح، واتمهمز واشيل الراس عالي، بعد ما هاب سلطه وجور وارهاب، رجل وامتاز عن شبه الرجالي، ولا هاب من قريش ولا بسفيان من حق هيبه الحمزه على بالي، وانا ببالي مناره بعيون غيوم، اشتغل ما اثور لو اذن بلالي، اثور بلا فشك وجهه كل شوف، واذا صارت فشك قط لا ابالي، واذا كلش لفان الضيم عاشور يجيله هم هز لحظه خيالي.